is truly a miracle in the desert. A whole new outlet for the crowded millions in big cities. A Palm Springs with water. This unusual city has a date with destiny. Here you can get away from the crowds, the hustle and bustle of the big city. A planned community without the hodgepodge of big city growth. With an average smog-free temperature of 70 degrees, you can enjoy your life more fully, both mentally and physically, at the Salton Riviera. تم إنشاء بحيرة السالتون سي بالصدفة في عام 1905 عندما تم إنشاء قناة راي لنهر كولورادو انفجر وخلق أكبر بحيرة في ولاية كاليفورنيا. في الخمسينات من القرن الماضي جلبت البحيرة الآلاف السائحين إلى وديان إمبريال وكوتشيلا. لقد تم إجراء القليل من الأبحاث حول إنقاذ بحر السالتون لدرجة أن آخر بيانات قابلة للتطبيق وجدت ذلك مجرد أن يصبح البحر ملحاً بنسبة 6% يصبح غير صالح للسكن بواسطة الأسماك والطيور التي تستخدمه خلال أنماط هجرتهم. تم جمع هذه البيانات منذ 5 سنوات عندما كان البحر بالفعل بنسبة 5.5%. إذ لم يتم فعل أي شيء بخصوص البحيرة فيستمر تعرض الغبار السام وحمله بالكامل إلى طريق لوس أنجلوس وسان دييغو وأريزونا والمكسيك وما وراءها من الجسيمات السامة عبارة عن غبار ناعم لا يمكن طرده من الرئتين بمجرد استنشاقه، ثم يتم امتصاصه مباشرة في مجرى الدم مما يسبب مع مرور الوقت الربو وغيره القضايا الطبية ذات الصلة. تشمل هذه المواد الكيميائية التي يتم استنشاقها المبيدات الحشرية والسيلونيوم والزرنيخ والمعادن السامة الأخرى. هذا يتطلب اتخاذ إجراءات فورية لأن المجتمع الذي يعيش في الوادي لا يمكن أن يتنقل ولديه بالفعل أعلى معدل دخول إلى مستشفى لعلاج الربو عند الأطفال في كاليفورنيا. يتم تسميم الطيور والأسماك والبشر والنظام البيئي بأكمله في الوادي. يقوم المشرعون في الحكومة الفيدرالية وحكومة الولايات المتحدة ببناء موائل في المنطقة الجنوبية من أجل إبقاء الطيور والأسماك للحركة. نظراً للزيادة الأخيرة في القيمة الفنية والغموض في هذه المنطقة، كان الفنانون يلفتون الانتباه إلى العروض الذي تم إنشاؤها. الأهم من ذلك، إذا لم يتم فعل أي شيء بشأن بحيرة السالتون سي فسوف ينتهي الأمر بتكبد دافعي الضرائب ملايين أو أكثر مما لو تم فعل شيء الآن. حددت الأبحاث أن الأرض تحت بحيرة السالتون سي تحتوي على طاقة حرارية. هذه الطاقة الحرارية لديها القدرة على إنتاج الطاقة للمحيط الإمبراطوري ووادي كوتشيلا وما بعده. إذ تم اتخاذ الخطوات اللازمة لتسخير هذه الطاقة المتجددة فيمكن أن يكون لدى جنوب كاليفورنيا إمدادات محتملة لا نهاية لها من الطاقة النظيفة. على الرغم من الواقع المدمر للوضع في الوادي يمكن أن يأتي الخير إذ تم اتخاذ إجراءات الآن لعضو الكونغرس رويز. تم جمع هذه اللقطات والبيانات بواسطة فريق CCHQ